السلام عليكم. صباح الخير خوت. الحمد لله الشيوة، ربي يرحمنا بها. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر يا رب العالمين على هاد الأمطار الخير ولا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. شوف 20 شهر عطاك الشتا، ولكن اللهم لك الحمد عليها. الحمد لله، ربي يرحمنا رغم كل ما نفعل. نسأل الله عز وجل الرحمة والمغفرة. شوفوا كيما هما تيجولو في الشتا، حناهم تيجولو راه عجبهم الحال. الحمد لله.